بسم الله، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. شلونكم حبايب؟ ان شاء الله كل بخير وصحة وسلامة يا رب. حبايب قلبي، اليوم راح اسوي دجاج شوي بالفرن وبهاي التتبيلة. راح اخلي هاي التتبيلة، خليت لبن سفن، يعني لبن سفن يكون حامض، ليش ما يصير تخلون اي لبن، لازم الا لبن حامض. وهاي فلفل اسود، هاي المكونات، وبهارات تشريب دجاج، لازم بهارات تشريب دجاج، وكركم، كمون، بهارات دجاج. عندي يعني نوعين من بهارات الدجاج، هاي وهاي، هاي لون هاي لون، وتمر هند. هذا تمر هند، لازم تخلون تمر هند عمود يعطيه حموضة. وراح اخلي وياها البصل واخلي وياها البوتيتا، اتبلهن كلهن بعدين اديرها على الدجاج. هسه هاي اللبن مثل ما تشوفون، هذا اللبن هسه راح اخليه البهارات، بهارات تشريب الدجاج. انا اسويها مرات حمراء، اخلي طماطة وبصل وبوتيتا ودبس رمان وحامض وتمر هند، هاي السوالف. هالمرة لا، حبيت اسويها صفرة. هذا الكمون راح اديره، بس ضروري تخلون لبن، والكمون يعطيها نكهة تخبل كلش طيبة. كركم على مود اللون، بس لا تكثرون. بهارات الدجاج، انا قلت لكم عندي بهارات نوعين. هاي شوية البهارات طوخ، مو مثل ذيك، شوية ذيك افتح. هاي بهارات دجاج بس مال مشاوي يعني. هاي هسه خلطتهن، هسه حدير الصلصة مال تمر هند. جيبوا من هذا التمر هند، شوفوا كلش طيب، اسمه الطازج، كلش طعمه طيب. اكو قبق اخضر، اكو قبق اصفر، بس كلش طعمه طيب. انا دائما استخدمه للدولمة، يعني بيتي ما يفرغ من تمر هند، دائما اجيب تمر هند. شوف شلون صارت الصلصة، عبالك صاص. اذا تحبون تديرون بعد شو اسمه كركم، ديروا بعد عادي، ماكو مشكلة. تحبون تخلون بعد لبن هم ضيفوا عادي، ماكو اشكال، ما يأثر، يعني اذا كمية اكبر. يعني اذا عندكم مثلا دجاجتين ثلاثة ضيفوا اكثر، يعني المواد اكثر. بس انا دجاجة واحدة، بس اذا عندكم اكثر من دجاجة او افخاذ او اجنحة خلوا تتبيلة اكثر. هاي يا حبايب، هسه راح اخلي لها بصل وبوتيتا وذني الشغلات اتبلها وياها. هاي راح اقصقص، وهاي راح اشيلها. هاي مو زين تبقوها. هذني لازم تشيلوها، لان هاي الدهون كلها تترسب بيها. شوفوا شلتها. راح ادير هسه هاي التتبيله اللي سويتها، يعني مثل ما ذكرت لكم، لبن سفن وبهارات دجاج وبهارات تشريب دجاج وكركم وفلفل اسود وكمون وتمر هند. وهسه حطيت شوي حامض يعطيها حموضة. يعني وكل هالهوسة سويتها وتعبت نفسي نسيت الملح. تصوروا كل هالشغلة سويتها الملح نسيته، اللي هو اهم مكون بالدجاج الشوي. شفتوا؟ نسيت الملح، هم زين كملت. اهم شي الملح اللي وانا نسيته. كان هسه تعشون دومي اذا ما بيها ملح. يلا هم زين ما خليناها بالفرن.